شغلة عبد الرضا الك علي نذر ست ديوجة. ده صعبك يا النوكي، الك 10 رنات. اها، الو، ها، شنهي؟ شنهي؟ انا ما اشتغل بعد وياكم، طالبين بطلابه. شنهي؟ يا بصرعتكم كلها يابسه، ولك يا صناديق الطماطم. شنهي؟ خاست ونامت على قلبي، يا ولك حتى معجون ما تصير. على فكرة انت كلش لطيف، بس ما قلت لي انت منين. هلا هلا بالحلوة، هلا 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 يما، هذا ابني عبد الرضا. لك حمزة ابو سنجاب، شلونك؟ اوه، شوفوا بمن صبحنا. هلا بسلمان، هلا. يا بدي دير بالك علينا، فد شم حبايه من حباياتك الزرق. اقول لك سلمان، ترى هاي الشغله بيها مسؤوليه وخطره. خطره مال العين. صنف. خالة يا مرادها، اشو ابويا من ماتت امي لي هسه بس يوميا يريد يخلص مني ويزوجني. خويا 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 حمزة. عافا، خير خير. خويا حمزة. اي. من تصير له جنسية اي. نقدر نسوي له، يعني نلقى له شغلة منا منا. الله كريم، الله كريم، بس ها ضمن فيدرالية الثورة، ديري بالك يطلع ورا قناة الجيش. والله والله اذا ما خلينا العراق مثل دبي، هاي ايدي اقصها منا. لا لا لا.